السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ان شاء الله تكونوا بألف صحة ولهنا، ان شاء الله تكونوا ديما هانيين ديما لاباس. اليوم راح نديرو مشوك خفيف ظريف. عندي هنا علبة تاع 250 غرام تاع مانغارين، عندي 3 صفار بيضة، بيض 3 عفوا، عندي هنا 3 مغارف معمرين تاع sucre glace، عندي كاس تاع كاوكاو محمص مليح ومطحون، عندي بشور تاع قارص، شوية تاع la vanille المغرف صغيرة هكا، بشور الليمون، خلطي مليح هكذا كامل هذيك. هذيك ديروا الفرينة، زيدوا مغرف صغيرة تاع خميره كيميائية، هكذا، ونخلطو حتى قرصة ملح، نخلطو حتى تنطم لنا العجينة طرية. هذيك غطي العجينة تولي طرية، خليها طرية مليح، غطيها بابي فيلم، خليها تريح شوية. هاي توزن لي 30 ونحطها بجهة. هاي 30 ونروليهم هكذا كريات ونحطهم. هنا بياض بيض ضربته، عندي هنا les amandes effilées. واش ندير؟ ندير الحبة تاعي تاع المشوكه هكذا كريه، نرمدها في البياض البيض، نديرها في اللوز effilé هكايا. هكذا ونحطها في les كيسات هكذايا. نزيد وحده هاي ليك، نديرها في بياض بيض، نقطرها مليح، نديرها هكذا لوز effilé هكذا، نحطها في الكيسات تاعك على 180 درجه. ديري لهم هكذايا، ديريهم هكا في الوسط هكذا. شوفي هكذا ما طابو، شوفوا شدوا العسيله تاعكم وديروا لهم هكا هكذا، شربوهم هكذا، ديرهم غرفة هكايا هكذا كامل هكذا، هي سخونة هكا، شربيهم هكذا هكذايا، وشقيلهم هكذا حبه تاع السويس.